بالحلقة القادمة. أسعد عرف وهذا اللي يامك انتي. ثلاث بنات عرفوا أبوهم وفاتن خوفها كبر. أكيد تسأل نفسك ليش أنا جاي وش أريد منك. بنات صالح غدا 7:30 بتوقيت بغداد على MBC العراق. رمضان يجمعنا وعلى شاهد VIP الآن.